من بعد ما كنكونوا حسبنا لو دوغري دانساتوراسيون كيكونوا عندنا 3 بوسيبيليتي، 3 ديال الاحتمالات. soit le degré d'insaturation est égal à 1, soit est égal à 0, pardon, soit est égal à 1, soit il est égal à 2. Si le degré d'insaturation est égal à 0, donc هذيك la molécule اللي حسبنا لها le degré d'insaturation est saturée. يعني saturée يعني فيها غير les liaisons simples، ما غنلقاوش فيها les double liaisons، ما غنلقاوش فيها les triple liaisons، وما غنلقاوش فيها ان سيكل. هذه هي لو دوغري d'insaturation égal à 0. إلا كان لو دوغري d'insaturation égal à 1. دونك هذيك لا موليكول est insaturée. إلا كانت insaturée سوا غنلقاو فيها une double liaison سوا غنلقاو فيها ان سيكل. باردون هنا راه نسيت واحد السي. باردون. سوا غنلقاو une double liaison سوا غنلقاو ان سيكل. إلا حسبنا لو دوغري d'insaturation وخرج لينا جوج، دونك هذيك لا موليكول est insaturée. وعندنا 4 ديال الاحتمالات، 4 ديال لي بوسيبيليتي. سوا غادي تكون une liaison triple، soit une liaison double، 2 liaisons doubles، soit 2 cycles، soit une liaison double et un cycle. نعاودوها. إلا كان le degré d'insaturation égal à 2 يعني la molécule est insaturée، يعني la formule ديالها غنلقاو فيها une liaison triple، 2 liaisons doubles، 2 cycles، une liaison double et un cycle. غنلقاو فيها وحده من هاد الثلاثه، ما غنلقاوهمش كاملين وما غنلقاوش جوج منهم، غنلقاو وحده من هاد الربعه. soit une liaison triple، soit 2 double liaisons، soit 2 cycles، soit une liaison double et un cycle. ناخدو ان اكزامبل هنا. l'exemple خدينا هاد لا موليكول هادي ديال CH3 C3 pardon H6O. le degré d'insaturation اشنو قلنا؟ le nombre d'atomes ديال الكربون moins un demi facteur ديال le nombre d'atomes ديال l'hydrogène moins le nombre d'atomes ديال l'azote plus 1. donc هنايا le nombre d'atomes ديال الكربون هو 3، donc غنديرو 3 moins un demi facteur ديال le nombre d'atomes d'hydrogène اللي عندنا هنا هو 6 moins le nombre d'atomes ديال l'azote. ما عندناش هنا لا موليكول لاتوم ديال لازوت، دونك غنديرو 0. غنسدو هاد القوس هذا وغنديرو بلس 1. وكيف ما قلنا l'atome ديال l'oxygène n'est pas pris en considération في le degré d'insaturation. donc ملي غادي نحسبو غادي نلقاو بلي le degré d'insaturation est égal à 3 moins 3 plus 1. ملي غادي تمشي هادي مع هادي غادي يبقى لنا le degré d'insaturation est égal à 1. donc dans ce cas le composé est insaturé. donc soit on a un cycle soit une double liaison. إلا رجعنا لهنا قلنا راه كاينين 3 ديال لي بوسيبيليتي، سوا غادي يخرج لينا 0 سوا غيخرج لينا 1 سوا غيخرج لينا 2. في هاد لو كا اللي عندنا هنايا ديال هاد لا موليكول C3H6O خرج لينا لو دوغري d'insaturation est égal à 1. دونك عندنا 2 بوسيبيليتي، سوا غادي تكون اون دوبل ليزون سوا غادي يكون ان سيكل، ما غيكونوش بجوج، سوا اون دوبل ليزون سوا ان سيكل. دونك ملي كنحسبوا هذاك لو دوغري d'insaturation غادي يعطينا لي ستركتور بوسيبل ديال هذيك لا موليكول. هاد لا موليكول اللي عندنا اللي خدمنا بها اللي درت لكم قبيله هي C3H6O وخرج لنا لو دوغري d'insaturation est égal à 1. دونك سوا غادي نلقاو اون دوبل ليزون سوا غنلقاو ان سيكل. دونك هنا جبت لكم لي 7 بوسيبيليتي اللي كاينين ديال هذيك لا موليكول. دونك شنو عندنا 5 بوسيبيليتي ديال لا دوبل ليزون وعندنا 2 بوسيبيليتي ديال السيكل، يعني هي 7. غنبداو بلي بوسيبيليتي ديال لا دوبل ليزون. سوا غادي نلقاوها هنا غادي يكون عندنا هنايا لا فونكسيون ديال الالكول، هنا غيكون عندنا ان CH3 وهنا ان CH2. هنا راه واخا ما مكتوباش ولكن عندنا ان كربون وداير 4 ليزون، وحده مع الاكسجين وحده مع هاد لو ميثيل هذا
وحده وجوج ديرهم مع هاد لو كربون هذا. دونك شحال عندنا من اتوم دو كربون؟ واحد جوج ثلاثة، هي سي 3. شحال من اتوم ديدروجين؟ 1 3 هي 4 و 2 هي 6 و un atome pardon ديال l'oxygène. هذا هو la première structure, la première possibilité. La deuxième possibilité دابا غادي تكون عندنا لا double liaison، هي هذه، حيت عندنا le degré d'insaturation est égal à 1 وهادو les possibilités ديال la double liaison. دونك ضروري في هذيك لا structure غادي نلقاو une double liaison. دونك هنا عندنا ها هي لا double liaison، هذا c'est un carbone وهذا c'est un carbone. دونك واحد جوج ثلاثة، ها هي سي 3. قلنا سي 3 H6O. نحسبوا الهيدروجين دابا، ها هو الهيدروجين الاول H 3 4 6 وعندنا الاكسجين هنا يعني سي 3 H6O. لا troisième possibilité هي هذه لا دوبل ليزون كاينه في لو ميليو ديال لا موليكول. دونك هنا عندنا ان كربون، هنا ان كربون، هنا ان كربون، وهنا عندنا الاكسجين و الهيدروجين. دونك هنا علاش درنا سي اش؟ حيت ديجا هاد الكربون هذا راه داير 3 ليزون، دار هنايا اون دوبل ليزون مع هاد لو كربون هذا وهنا اون سامبل ليزون. دونك هنا دار 3 ديال لي ليزون وبقات ليه بلاصه وحده هي اللي فين حطينا فيها هاد الهيدروجين هذا. دونك سي 3 H6O. هادي لا كاتريام بوسيبيليتي هي هادي كيف ما كتشوفوا لا دوبل ليزون. الكربون ها هما هنا عندنا 3، الهيدروجين عندنا 6 والاتوم ديال الاكسجين. لا سانكيام بوسيبيليتي نفس الحاجه، ان CH3 ان ميثيل اي لا دوبل ليزون مع هاد الاكسجين، وهذا راه سي ان كربون وداير 4 ليزون، 2 مع الاكسجين اي 2 دايرهم مع 2 ميثيل. دابا نمشيو لي بوسيبيليتي اللي عندنا في لو سيكل. عندنا دو بوسيبيليتي، سوا غادي يكون عندنا ان سيكل وغادي نلقاو فيه ان سوبستيتيون اللي هو الكول OH. دونك هذا سي ان سيكل، ها هما ان كربون ان كربون ان كربون يعني 3 ديال لي كربون سي 3. les atomes ديال الهيدروجين 1 2 4 6 et l'atome ديال الاكسجين. وهنا في هاد لو سيكل هذا، هاد لو سيكل هاد الاكسجين هذا راه داخل مع لو سيكل ماشي خارج منه، داخل مع السيكل. دونك ان كربون ان كربون ان كربون 3، الاكسجين ها هو، و 6 ديال لي زاتوم ديال الهيدروجين اللي هما هادو. وهنا شنو كان عندنا في هاد لو سيكل؟ كان عندنا لا فونكسيون ديال الكول هي اللي سوبستيتوي، وهنا كان عندنا الميثيل هو اللي كونسيديري كوم ان سوبستيتيون. دونك هاد لا بارتي هادي غنشوفو فيها لي فورمول ستركتورال. عندنا 3 اون فورمول بروت. هاد لا فورمول هادي كتكون جينيرال عند كاع لي زاتوم، كنشوفو فيها شحال عندنا عند كاع لي موليكول كنشوفو فيها شحال عندنا من كل اتوم في هذيك لا موليكول. بحال هنا عندنا 3 كربون 6 هيدروجين et 1 oxygène، 6 carbone 12 hydrogène et 6 oxygène. La formule الثانية هي la formule semi-développée. La formule semi-développée شنو كيكون عندنا؟ La représentation simplifiée qui ne représente que les liaisons entre atomes carbone-carbone ou entre atomes carbone et les hétéroatomes. Donc هاد لا فورمول هادي شنو كتبين لينا؟ غير لي ليزون ما بين سوا لي زاتوم ديال كربون كربون، يعني سوا غتكون ليزون ما بين كربون كربون بحال هادي اللي هنا، سوا غادي تكون ليزون ما بين كربون و هيتيرو اتوم. شكون هما لي هيتيرو اتوم؟ هما اللي ماشي كربون. عندنا هنا ان اكزومبل الاكسجين. دونك هاد لا ليزون هادي، هاد لا فورمول هادي بينت لينا هاد لا ليزون اللي كاينه ما بين هاد لو كربون هذا وهاد ليتيرو اتوم هنا اللي عندنا هو الاكسجين. من بعد غنمشيو لاخر فورمول اللي هي لا فورمول ديفلوبي بلان. هاد لا فورمول ديفلوبي بلان دون لونشينمون دي اتوم دون لا موليكول، يعني كتعطينا هادي بحال كنقولوا شنو كنقولوا بدارجه كنسرحوا فيها هذيك لا موليكول، بحال كتنشروا هذيك لا موليكول، ما كيبقاوش عندكم كومبوزي.
كيولي كل حاجه بوحدها، كل اتوم بوحدها، وكاع لي ليزون كيبانوا هنايا.